अस्सलामुअलैकुम सामीन। इस वक्त हम मदरसा अरबिया मदीनतुल उलूम सोनता रसूलपुर ज़िला शामली के तालिब इल्म मोहम्मद असअद की तिलावत कलाम पाक पेश कर रहे हैं, जो माशाअल्लाह कारी मोहम्मद वासिल अल बदरी के शागिर्द रशीद हैं। ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين فذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون فتواصوا به بل هم قوم طاغون فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم ولم